في لقاء صحفي خص لتسليط الضوء على الجدل الدائر حول استيراد المغرب للنفايات الصلبة من إيطاليا، أكدت الوزيرة المنتدبة المكلفة بالبيئة حكيمة الحيطي أن الوزارة وضعت منذ سنة 2014 عددا من التدابير التي تحدد شروط استيراد النفايات الصلبة، وأن مجموعة من القواعد قد وضعت في مجال استيراد النفايات وتتعلق بمنح اعتماد للمصانع وواجب القيام بتحاليل وفق المعايير الأوروبية. المسطرة اللي كانت قبل 2014 كانت خاضعة لمساطر قانونية تحت إطار اتفاقية بال اللي كتمنع منعا كليا على الدول النامية أنها تصدر نفايات خطيرة لدول غير نامية. شنو هو الجديد؟ الجديد هي أن من 2014 حنا درنا مساطر جديدة. المساطر الجديدة اش كتقول بأنه أولا خصنا كثر من الإشعار باش يجينا الإشعار من البلد اللي صدر لنا النفايات. كيخصنا نعرفوا واش المعمل اللي كيصنع هاد النفايات معمل معتمد من الاتحاد الأوروبي. كيخصنا نعرفوا واش التحاليل اللي كيدير هاد المختبر كتجاوب مع المعايير الأوروبية. كيخصنا ضمانات من عند المعمل، وكيخصنا بزاف ديال الحوايج. وكنظن بان كلكم توصلتوا بواحد الملف اللي فيه 19 الوثيقه اللي كنطالبوا حنا قبل ما يخرج الشحنه ديال النفايات، قبل ما تخرج كنطالبوا بهاد 19 الوثيقه. رئيس الجمعية المهنية لأرباب مصانع الإسمنت أوضح من جهته أن هذه النفايات تستخدم في أوروبا وخارجها، مشيرا إلى أن المصانع المغربية تتوفر على التقنيات والخبرات التي تتيح لها التعامل مع هذه النفايات وفق المعايير الأوروبية. شنو كلمة النفاية كتوحي لشي حاجة سامة خايبة. هذه اللي كنستوردو ماشي نفاية، هذا واحد بديل عن محروقات الحفروية، بديل على الشربون، بديل على سي ان كومبوستيبل. وكيستعملوا الاوروبيين والامريكان وكل شيء، الدول كامله. كاين حتى الدول بحال اليابان اللي كيخلصوا الشركات باش تحرقوا، باش تخلصوا منه، باش النفايات ديالهم ما يبقاوش يطرحوا في المطمر، لان كنقلصوا من الاراضي. كاين 10% اللي كتبقى ملي كتعمل التريتمون كامل، 10% اللي كتبقى هو هذا الشيء. الناس ديال السيتا وديال الايكوماد وهذا اللي عندنا معاهم اتفاقيات يقدروا يفسروا لكم اكثر. 10% اللي كتمشي كتستمر، والشيء الاخر اما كيولي ماده اوليه كيتعاود فيه الصناعه حوايج اخرين، اما كيتعمل به هذا الار دي اف، هذا بديل للمحروق. وهذا هو اللي حنا كمعامل اسمنتيه كنستعملوه. اللقاء الصحفي شكل فرصة للتوضيح على أن أرباب مصانع الإسمنت قاموا بزيارة ميدانية للمصنع الواقع في بيسكارا، والذي يستجيب لمعايير آلية الوقاية من التلوث ومراقبته، من أجل معاينة هذه المواد وأخذ عينات من عين المكان والقيام بتحاليل في مختبرات معتمدة.